اهلا وسهلا بكم مرة تانية في حلقة جديدة من 10 minutes learning. النهاردة ان شاء الله هنبتدي معاكم اول حلقة في خاصة بكورس الانجليش بتاعنا. تمام. كورس الانجليش هو جاي من دبلومة اي ليرن انجليش اللي انا بديها للناس، ودي دبلومة خاصة في تعليم الانجليش والبيزنس سكيلز مع بعض ان شاء الله. وفي كل حلقة هنديكم في 10 دقايق شوية معلومات كده بسيطة جدا جدا عن الانجليش ان شاء الله باذن الله عز وجل تفيدكم في حياتكم العملية عموما. فبسرعة اعملوا سبسكرايب للقناة، وكمان ابتدوا ان انتوا تشوفوا كل الفيديوز بتاعتنا. هنبتدي 10 minutes learning. هنبتدي اول حاجة في موضوع في الانجليش. لازم نبدأ بموضوع الالفابت، ولازم تركز قوي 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 في النطق اللي احنا هنقوله دلوقتي. الالفابت او الليترز او موضوع البرونانسيشن. كلمة pronunciation دي اللي انت شايفها قدامك دي معناها النطق. تمام. فدلوقتي انت عارف ان الحروف في الانجليش بتتكتب اما كابيتال او سمول. بتتكتب كابيتال او سمول، يعني يا حرف كبير يا حرف صغير. فتعالى كده بالترتيب نقراهم. A A B B C C D D E E F F G G H H I I J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S S T T U U V V W W X X Y Y Z or Z Z or Z. يبقى again A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. شويه حاجات بقى انت لازم تركز فيهم قوي في البرونانسيشن او في النطق اصلا بتاع الحروف عموما او بتاع الليترز في الالفابت. خلينا نشوفهم. اول حاجه واول حرف معانا هو بي. البي انت ما بتطلعش فيه هواء، ده حرف مقفول، فبقول بي بي بي، مفيش فيه هواء خالص. لكن البا التاني ده بقى انت بتطلع فيه هواء. با با، يبقى ده با، ده با با با، ده ما فيهوش هواء وده فيه هواء. بي با. بعد كده عندك كمان حرف جي، وكأنه في دي خفيفة. جي جي، وده جي جي، يبقى جي جي. ثم في الآخر حرف الزد. الزد يا تنطقه زد أو تنطقه زي، يا تنطقه زد يا تنطقه زي. يبقى با با جي جي زد. هنبتدي بعد كده نخش في حاجة تانية بقى، هي خاصة بقاعدة كده في البرونانسيشن أو قاعدة في النطق بيسموها الليترز كومبينيشن، ودي هناخدها في أكتر من حلقة. تمام. أو كمان هنكملها الحلقة الجاية أو في ال 10 minutes أو في ال 10 دقايق الجايين. الليترز كومبينيشنز او تركيبات الحروف مع بعضها، دي هتسهل عليك عمليه قرايه الوردز او عمليه قرايه الكلمات في الانجليش. تمام. يعني بمعنى اصح هتلاقي حرفين او ثلاثه او اربعه جايين مع بعض بيكونوا لك مقطع او مقطعين من كلمه، وده بيعمل عمليه سمبليفاينج او عمليه تبسيط وتسهيل في مين، في قرايه او في موضوع الريدنج، في موضوع القرايه عموما. عندك اول حرفين هما التي والاتش، ودول مصيبه المصريين عموما. التي والاتش نطقهم ايه؟ ذا او ثا. ذا أو ثا. You have to raise your tongue. لازم تطلع لسانك. ما اسمهاش ذا أو ثا خالص، اسمها ذا أو ثا. ذا أو ثا، زي كلمة ذا. ذا اللي هي ألف ولام، أو زي كلمة there. there اللي هي معناها هناك. طب ثا زي مين؟ زي three، مش three. three اللي هي معناها رقم 3. أو زي think. think معناها يعتقد أو يفكر. ولما انت بتغلط وبتقول سينك التانية اللي هي بالأس معناها يغرق. فخلي بالك قوي من البرونانسيشن لان هو مهم جدا جدا. يبقى تي اتش معناها ذا، او نطقها البرونانسيشن بتاعها ذا او ثا. ذا او ثا. ذا there three think. نفس الطريقة عندك السي والاتش. السي والاتش ليها نطقين، تشا او كا. تشا او كا. تشا زي مين؟ زي واتش. واتش اللي هي معناها يشاهد او يراقب. زي تشير. تشير معناها كرسي.
زي كلمة school. school هنا بقى كا، لما يجي قبليهم السي اتش دول يجي قبليهم حرف اس فيتنطقوا كا في اغلب الوقت. school. school. school معناها مدرسة او معناها كلية. school معناها مدرسة او معناها كلية. school. character. character اهو سي اتش بس جاب بعديهم ايه حرف متحرك وهكذا، يبقى character. تمام. يبقى السي اتش شا او كا. watch chair. school character. عندك بعد كده الاس اتش. الاس اتش شين على طول وانت مغمض. شا wash dash wash dash. طب كمان عندك التي اي او ان. التي اي او ان ده بيمثل لك half word او تقريبا نص كلمه او 2/3 of the word او تلتين الكلمه. ده نطقه على بعضه المقطع ده او السيلابل ده نطقه شن. تي اي او ان شن. nation. nation. nation معناها امه، يعني لما بقول the Arab nation معناها الامه العربيه. national. national. national معناها قومي او اهلي، زي ما بقول البنك الاهلي المصري the National Bank of Egypt. international. international او international، لان خلي بالك الامريكان اكسنت بالذات انه التي من اكتر الحروف اللي لو جت في نص الكلمه ممكن ما تتنطقش. يعني لو قلتها international صح او قلت international صح دي معناها دولي او عالمي. destination. destination. destination هي معناها الجهه المقصوده في التنقل او الترحال. يعني لو انت في اوضتك وعايز تروح مثلا اي اوضه تانية فالديستنيشن بتاعتك هي the other room او الاوضه التانية. طلعت من بيتك ورايح السوبر ماركت فالديستنيشن هي السوبر ماركت. طلعت من بيتك ومسافر لندن فالديستنيشن بتاعتك هي لندن. يبقى تي اي او ان شن. nation. national. international او international. destination. زيهم بالظبط عندك التي يو ار اي. التي يو ار اي تشر. تشر ته وشين وره. تشر. تشر. طب تشر زي مين؟ زي future. زي furniture. زي structure. future. furniture. structure. future معناها المستقبل. furniture معناها الأثاث أو الموبيليا. structure كلمة structure معناها بناء الجملة أو معناها بناية مادية يعني physical building. طيب structure دي معناها نحو أو قواعد نحوية. البناية المادية المقصود بيها العمارة اللي أنت قاعد فيها بيسموها structure. ده بيسموها physical building أو مبنى مادي. يبقى TURE تنطق تشر. future. furniture. structure. وعندنا بعد كده كمان في الآخر عندك الكي ان. الكي ان دائما وابدا ينطق ان وبنفس الاوردر بنفس الترتيب. الكي ان بتنطق ان زي مين؟ زي ني، ما اسمهاش كني. ني. ني دي معناها ركبه. زي نوك. يطرق. نوك. نوك دي معناها يخبط على الباب او يطرق. زي نو. ونو معناها يعرف. وخلي بالك اوعى تغلط وتقول ناو. ناو ان او دبليو بس. ناو اللي هي معناها الان، انما كي ان هي ان نو. يبقى الكي ان بتنطق ان زي مين؟ زي ني. زي نوك. زي نو. وكمان عندك في الاخر الدبليو ار. الدبليو ار بتنطق ار. الدبليو ار لما تلاقيهم بنفس الاوردر او بنفس الترتيب بتنطق ار. زي رايت. راب. رايت. راب. رايت معناها يكتب. راب معناها يطبق حاجه على حاجه، زي مثلا انت بتحط قلم وبتطبق عليه حته قماشه او فوطه او اي حاجه. تمام. فدي اسمها راب، بتطبق حاجه على حاجه. تمام. يبقى عندك WR تنطق R. رايت. راب. في عندك ايه كمان؟ في عندك الجي والاتش. والجي والاتش they will be pronounced according to their position in the word، او بمعنى اصح هيتم نطق الجي والاتش مع بعض طبقا لموضوعهم في الكلمه اصلا فين. فالجي والاتش عاده لو جم في اول الجمله او في اول الكلمه هيتنطقوا جا. الجي والاتش الحرفين دول لو جم في اول الكلمه هيتنطقوا جا. زي مين؟ زي كلمه جوست. جوست دي اللي معناها شبح او عفريت. لو جم في نص الكلمه واخرها عاده هيبقوا سايلنت، زي كلمه رايت. رايت. رايت اللي هي معناها مين؟ اللي هي معناها صحيح او معناها الاتجاه اليمين. وبالنسبه لنا هي في العربي بتريبريزنت حرف الغين. هي بتعبر عن حرف الغين في العربي لان احنا ما عندناش غين. تمام. فالجي والاتش تعبر عن حرف الغين زي غاده. زي جالي. زي غانم. هم لما هيجوا ينطقوها ما عندهمش الغين في لسانهم فما بيقولوش مثلا جاده، ما بيقولوش غاده، بيقولوا جاده. ما بيقولوش غالي، بيقولوا جالي، وهكذا. يبقى الجي والاتش دول هتنطقهم طبقا للبوزيشن بتاعهم في الوورد او طبقا لمكانهم فين او موضوعهم في الكلمه.
يبقى لو في اول الكلمه هيبقوا جا جوست. طبعا لو في اخر الكلمه هتبقى او في نصها هتبقى silent، تكتب ولا تنطق، زي right. بالنسبه لنا هي في حرف او في العربي بتريبريزنت حرف الغين، زي مين؟ زي غاده، غاده، غالي، غانم. دي كده كانت اخر حاجات موجوده معانا في البرزنتيشن دي، تمام، واللي بننهي بيها اول 10 minutes احنا هنتعلم فيهم الانجليش، تمام. اعملوا سبسكرايب للقناه، ابتدوا ان انتم تبصوا على كل الفيديوز الموجوده في المجالات المختلفه ان شاء الله، وانتظرونا في الحلقه الجايه الخاصه، او من ال 10 minutes او من 10 دقائق الجايين الخاصين بالانجليش. اشوفكم على خير باذن